واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنغبر عليكم ولكن كنرجع معكم. اليوم جبت لكم الرخامه. اش غادي نقول لكم، تقامت عليا الصراحة رخيصة وعطاتني كمية وافيه. نوضي يا لاله تخدمي على راسك وديري مشروع كما انا دايرة مشروع، كنخدم على راسي وعلى وليداتي. المهم هنا وكملتها بواحد البوق. هذا غير يعني الروتين ديالي ديال اليوم. خدمت البوق حتى هو الصراحة يا سلام، الله يعطيني الصحة. كما كتشوفوا هنايا الكمية اللي استعملت كيلو ديال كاوكاو، 3 الباكيات ديال الماريه. المهم باكية كبيرة كتاخذوا كبيرة، استعملت منها غير 3 الحبات، 3 الباكيات. المهم كل باكية كدير ب5 دراهم، باكية كبيرة كدير ب20 درهم. كذلك كاوكاو، درت العسل باش نجمع الخليط ديالي، ودرت نيسلي حتى هو باش يعطيني واحد المذاق يا سلام. هنا ما استعملت لا سكر لا والو، غير العجينة دلكتها مزيان، دلكتها مزيان في داك البانيو ديالي. انا مولات البانيو كما كتعرفوا، دائما جايبه لكم بانيو وجايبه لكم. المهم ما نقول لكمش جديد، ولكن الرخام راها قديمة بزاف، ويعني شاركت معكم الطريقة ديالي. كما كتشوفوا هنايا الطريقة ديالي، ها نتوما كتشوفوا الطريقة ديالي في الخدمة. المهم حاولت ندير الدلاك، ما وافقنيش. هنا طلقناها غير بالقرعة تعاوني الصراحة. اش غادي نقول لكم، الخامة غير يا سلام، وكتعطي واحد الكمية وافيه وكتخرجكم في البيع. والثمن ديالها انا راه هذيك الحبيبة كنبيعها غير بدرهم، وراه كاينين الناس اللي كيبيعوها ب2 دراهم ونص، درهم ونص، كل واحد الثمن. انا كنعمل مع ال client ديالي مزيان، كنبيع لهم اسيادي غير بدرهم، غير بدرهم الحبة. اش غادي نقول لكم، اللهم لك الحمد وربي ما كيخيبناش. صافي هنا كتشوفوا كندوب الشوكولاط ديالي. انا كندير شوية الزيت باش يذوب لي دغيا بلا ما نبقى نديرو في الفار. انتما كتعرفوا البيت وكوزينه غير صغار، المتتبعين ديالي راهم كيعرفوا الا جيتي هنا دير غتولي الدنيا كاملة كتفور. صافي هنايا كتجيبوا بهاد الطريقة هذه كتقلبوها. المهم انا جيت نشارك معكم الطريقة باش قلبتها. انا استعملتها الصينية كبيرة الصراحة. اش غادي نقول لكم، الرخام ديالي جات يا سلام، واحد المذاق زوين وما حلواش بزاف. المهم هذه هي الطريقة باش قلبت الرخامه ديالي. وهذا النهار كان عندي متعب جدا لان كان عندي البوق، وجات مرت لوسي الله يرحم والديها، جات عاونتني الله يعطيها الصحة، فينات لي مسكينه واخا ضربات معايا التماره الله يسمح لي منها. ولكن اش غادي نقول لكم، الحمد لله طرفة الخبز صعيب هو هذا. هنا كتجيب الشوكولاط ديالي الابيض كذلك كندير له الزيت، كندير له الزيت وكندوبو، ولكن ما كنوقفش من التحراك. حرك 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 حرك، ما توقفوش من التحراك باش ما يتحرقش ويعطي واحد النسمه خايبة. صافي هنايا كنطلق الشوكولاط ديالي كما كتشوفوا، كندير ديك الزويقات كنخرجها. هنا كما كتعرفوا الحال بارز بزاف، انا راني خرجت غير السطح وبردتها، ما درتها لا في الثلاجة لا والو، لان الصينية كانت عندي كبيرة وكنت زربانه عليها، خاصني تبرد لي دغيا باش نقطعها، لانني كنت عييت بزاف وكان خاصني نعس. صراحة كنت انا راني كنقطع وعيني مغمضين. المهم تقطع شوية، جاني شي كبير شي صغير، ولكني ما عندنا ما نديرو. اول مرة كنصايبها الصراحة صدقت معايا وجاتني زوينة، الله يعطيني الصحة والله يعطيكم حتى نتوما الصحة. وكاع اللي كيصايب الحلوة الله يعطيه كامل الصحة. فيها التماره بزاف وفيها التعب، ولكن اش غنديروا، الحمد لله. انتما كتشوفوا الرخامه كي جات، وهنا راني كنستف ديك الطاسات، وهنا عطاتني كما قلت لكم كمية وافيه، وكنتمنى ربي يجيب لي فيها رزيق. هنا كندير معنى المحاولة باش نقدر نخدم ونجلس حدا وليداتي. حتى نتوما ما تنساوش الدعم ديالكم وال partage ديالكم ومتابعة باش تكبر القناة ديالي. ها نتوما كتشوفوا الكمية اللي عطاتني، هذه هي الكمية اللي عطاتني، راه ناقصه بواطه خرجتها بعتها. هنا نقول لكم تسالى الفيديو، الى اللقاء، متابعه واشتراك في القناة.